جبت لكم مشروع نهار 27، غير الا ما بديتش تربح الفلوس. وجد لي نعم سيدي شي فريرجات نهار 27 في رمضان. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، اللهم بارك. احنا كنوجدوا هاد البلاصة حتى هي ان شاء الله باش نديروا فيها الفراش. اما بخصوص داك الدجاجة اللي كانت كاركه، ها هي راه مازال كاركه، قريبه ان شاء الله تخرج. اما بالنسبة للبلاصه اللي كان فيها الدجاج راه حيدناه كامل، صافي كلشي تباع. الله يسخر لك الناس اللي داوا الدجاج عندنا، الله يسخر لكم ان شاء الله، باذن الله غيصدق احسن دجاج جبتيه في حياتك، انك جبتيه عند السي حمزة. هكا ضحك معكم الخوت، لا ضحك. مالك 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 مالك. هذا الخروف ان شاء الله تا هو غادي نوجدوه نهار العيد كبير. يلا تقدر ليها مع راسك، واش انت بيضتي ولا مازال؟ غنشوفوا. ايوا، ها هو بيضات، بالصحة والراحه. نعاود نقول لكم ان شاء الله الا عجبتك شي حاجة من هادشي كامل اللي بارطاجيت لكم، ما تنساش ها هي النمرة هنا ديال الدري صاحبي، هذه ماشي ديالي، ديال الدري صاحبي، هو اللي مكلف بالبيع في التليفونات. يعني الا كنتي intéressé ها النمرة هنايا، صيفط ليه، ولكن قبل الاخوان، قبل ما يطيروا بهم، لان une fois كلف شي حاجة في البلاصة كتمشي. كيف ما شفتوا الدجاج فيديو واحد درتو ليهم كلشي مشى. يعني الا كنتي باغي شي حاجة ان شاء الله باذن الله ما تنساش ها النمرة هنايا، دوز دابا قول لي خلي لي شي جوج ولا ثلاثه، من بعد تلاقاو وعطية عربون وغادي يخليهم لك ان شاء الله من هنا 27 في رمضان، داكشي qualité. وبالنسبة للماكله اللي كياكلوا كنعطيهم شي حاجة اللي طبيعيه، البشنه ما كاين لا guano لا والو، البلدية ما كتعطيش guano، الناس اللي كيعطيو guano للبلديه راه ما كيتسماش بلدي هذاك. سالينا، ديري شي حاجة نقيه، عطية الزرع والبشنه، داكشي اللي عاطينهم ان شاء الله باذن الله. حاليا دابا تقريبا كاين اربعة ديال الفراج حتى خمسة ديال الفراج، وانما باقي غادي واحد l'équipe ان شاء الله في الفيرما، غادي من الفيرما ان شاء الله غادي نجيبوها هنا وغادي ندخلوها ان شاء الله للعلفيني. راه مازال ان شاء الله غادي يجي الجديد، غادي يجي ان شاء الله سلعه جديدة ان شاء الله باذن الله. donc كيف قلت لكم اللي بغى شي حاجة هاي النمرة هنايا، دخلوا عند الدري وصيفطوا ليه وتفاهموا ليه ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي قلت لكم الاخوان ماشي بالنسبة للناس اللي غادي غير يديروا لي نهار 27، لا، هادشي كنقول لكم ديال الناس الا بغاو مثلا شي فحل ولا شي حاجه، هادو راه باقيين صغار، يعني داكشي سنان الحليب. السلام عليكم، ديه ما كاين لا كوكوت لا والو، فوق الشوايه البخار، شتي تمشي ديريه البخار غادي يطير فوق منه، راه الظفر ديالهم باقي صغير، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله يتواصل معايا. انا باش نقول لكم واحد القضية ونعاود نقول لكم في بزاف الفيديوهات، ال domaine ديالي ماشي هو الدجاج، عندي خدمة اخرى، يعني انا راه ما لا علاقة لي بالدجاج، وانما كنت كنفهم فيه واحد شويه. انا نزل عليا الحيوانات، نزل عليا البهايم، نزل عليا البقر، نزل عليا الجمال، نزل عليا كلشي. donc راه كيف قلت لكم انا راه باقي كنتعلم، باقي كنتعلم، انا مازال انا راه كنستافد منكم بزاف الحوايج في les commentaires هنا، راه باقي ما عرفت حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين، والناس اللي كينتقدوني راه شوف الانتقاد ديالكم فوق راسي وعينيا، يعني المهم داكشي المثل اللي تيقولوا. الفراج هما عزيزهم ان شاء الله هنا، اللي عجبته شي حاجة يصيفط للدري غيدير معاه الثمن جد جد مزيان. وهادشي كنقول لكم انا الناس ديال اكادير، يعني الناس ديال اكادير، شي بلاصة اخرى راه ما عندنا ما نديرو لكم. كان عندك انت شي توصيل ولا شي حاجة مرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا. ونسيت ما قلتش لكم واحد الحاجه، اسمح لي ما عنديش مع الصواب، رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليك، الله يدخل علينا، راه الثاني في رمضان هذا. المهم نتمنى ان شاء الله اللي مريض ان الله عز وجل يشافيه، وصلى الله عز وجل يعني شي دين يقضي ليه ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين في الفيديو هذا، ونسال الله عز وجل الهداية للجميع، وما تنساش تحرك باش تجيب.